إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، يا عباد الله، فإن من نعمة الله عز وجل على العبد أن هداه إلى هذا الدين القويم، إلى دين الإسلام. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فالله عز وجل اصطفاكم واجتباكم من بين الناس، واختار لكم أفضل الأديان عند الله عز وجل. قال الله عز وجل: إن الدين عند الله الإسلام. وقال الله عز وجل: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال الله عز وجل: كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. فاحمدوا الله عز وجل واشكروه على نعمة الإسلام، نعمة التوحيد وإفراد الله بالعبادة، نعمة تحقيق الغاية التي من أجلها خلقنا الله عز وجل، وهي توحيده وإفراده بالعبادة، كما قال ربنا تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن الله عز وجل لم يخلق الخلق ليستقوي من ضعف سبحانه وتعالى، ولا خلق الخلق ليستنصر من قلة، ولا خلق الخلق ليفيدوه سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى لا تفيده طاعة الطاعين ولا تضره معصية العاصين سبحانه وتعالى. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد، إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. إن أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها، كما قال الله عز وجل في الآية الأخرى من سورة الإسراء. فأنت تعبد الله عز وجل كما أمرك الله سبحانه وتعالى، تعبد الله عز وجل لأن الله أمرك بإفراده بالعبادة، ولأن الله عز وجل خلقك ورزقك وأحياك وهو يميتك ويحييك سبحانه وتعالى، وأن بيده ملكوت كل شيء، وبيده خزائن السماوات والأرض عز وجل. فهو الذي إذا أراد لشيء أن يقول له كن فيكون. فالعبد يعلق قلبه بالله عز وجل، فلا يدعو إلا الله، يدعو فقط الله سبحانه وتعالى. وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا. لا يدعو غير الله عز وجل، سواء من أموات أو أحياء أو أضرحة أو مقامات أو قبور أو طواف حولها، فإن كل هذه من أمور من الشرك، وهي دعوة غير الله عز وجل. الشرك الذي إذا مات عليه صاحبه فإنه يدخل النار، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالم من أنصار. وقال الله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال الله عز وجل: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وقال الله عز وجل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. فأنت تعبد الله على التوحيد، على إفراد الله بالعبادة، لا تعلق قلبك بغير الله، سواء بأولياء أو صالحين أو أموات أو أضرحة أو مقامات أو قبور تزار وتطاف من نور الله عز وجل. فاحمد الله عز وجل أن طهر قلبك من هذه الأمور التي من الشرك كبيره وصغيره. فالعبد كما بينا لا يدعو إلا الله، ولا يعلق قلبه إلا بالله، ولا يتوكل إلا على الله. إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. لا ترجو إلا الله،
ولا تحب إلا الله ولا تخاف إلا من الله سبحانه وتعالى، وكل عباداتك لله سبحانه وتعالى. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فلذلك لابد معرفة أن توحيد الله وإفراده بالعبادة الغاية من أجلها خلق الله الخلق وأرسل الرسل وأنزل الكتب وقامت سوق الجنة والنار. لذلك لابد أن نحقق إفراد الله عز وجل بالعبادة، توحيد الله كما أمر الله. لا نقول توحيد الله هو فقط في القلب أو دقائق معدودة، نقول كل حياتك هي عبارة عن توحيد الله عز وجل، في صلاتك، في صيامك، في زكاتك، في حجك، في عباداتك، كلها إخلاص الله عز وجل، كلها توحيد الله عز وجل، كلها تعظيم له سبحانه وتعالى وإجلال له عز وجل. لذلك تدعو الله عز وجل أن يثبتك على التوحيد، على إفراد الله بالعبادة، تدعو الله عز وجل أن لا يزغ قلبك. ولذلك من دعاء المؤمنين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يكثر من أن يقول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك. تدعو الله عز وجل مع ملايين البشر ومليارات البشر يعبدون من دون الله، يعبدون حجر، يعبدون شجر، يعبدون صنم، يعبدون بوذا وثن، لكنك أنت موحد الله لا تعبد إلا الله، تعلم أنك تموت وتبعث إما إلى جنة وإلى النار، تؤمن بالبعث والنشور وتؤمن باليوم الآخر وتؤمن بالقبر. لذلك قل الحمد لله، احمد الله عز وجل. قال ربنا تبارك وتعالى وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أعظم شكر نعم الله عز وجل نعمة التوحيد وإفراد الله بالعبادة، بأن جعلك مسلما موحدا على سنة النبي صلى الله عليه وسلم، متبعا ومقتفيا آثار نبينا عليه الصلاة والسلام. لذلك تعلم أن التوحيد والسنة قرينان، توحيد الله إفراده بالعبادة وكذلك متابعة النبي صلى الله عليه وسلم وفق ما جاء على هديه عليه الصلاة والسلام. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليه. لذلك قال الله عز وجل وإن تطيعوه تهتدوا، أي النبي صلى الله عليه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء أول دعوتهم أن يعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقال الله عز وجل ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. أول دعوة الرسل لا تدعو إلى فضائل الأعمال وإنما تدعو إلى توحيد الله وإفراده بالعبادة. يا قوم قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. أول ما دخل مكة عليه الصلاة والسلام في كل حياته، والأنبياء كذلك كانوا أول ما يدعون إليه إلى توحيد الله عز وجل. والنبي صلى الله عليه وسلم قال يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وحق العباد على الله؟ قال الله ورسوله أعلم. وإضافة الرسول هنا في حياته صلى الله عليه وسلم فقط أو في الأمور الدينية، أما غيرها فتقول الله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. والنبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذ إلى اليمن قال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب عندهم علم فليكن أول ما تدعوهم إليه إلى أن يوحدوا، وفي لفظ إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله. فإنهم أجابوك بذلك فاعلم أن الله فرض عليهم 5 صلوات في يومهم وليلهم، ثم ذكر الزكاة ثم اتخذ دعوة المظلوم. لذلك أول الدعوة دعوة للتوحيد، لإفراد الله بالعبادة. قلبك يكون موحد لله، قولك، لسانك، كله في إفراد الله عز وجل. لا ترجو من هذه الدنيا إلا عبادة الله ثم الفوز بجنة الله سبحانه وتعالى. لا تدعو لا صالحا ولا طالحا كم بين ولا قبرا ولا وثنا ولا شجرا ولا سحرة ولا كهنة ولا منجمين ولا عرافين، ولا تعتقد الاعتقادات الباطلة، ولا تحلف إلا بالله تقول والله ليس والنبي والنعمة ورأس أمي وأبي وتذبح لغير الله وتنذر غيره، كل هذه من الشرك. لذلك قلبك يكون موحدا مطيعا لله عز وجل، تعبد الله عز وجل على توحيد، على إفراد، على إخلاص، على متابعة للنبي صلى الله عليه وسلم وفق ما جاء عن نبينا صلى الله عليه وسلم، والاقتفاء والاقتداء بالصحابة رضي الله عنهم ومن جاء بعدهم بإحسان. قال الله عز وجل فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنهم في شك. وقال الله عز وجل لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة
أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، غير سبيل الصحابة، نوليه ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيره. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. ورد في التفسير المقصود من الصحابة رضي الله عنهم، لذلك يدافع عن الصحابة محبة وقربا لله عز وجل، وتعلم أنه فضل بعد الله عز وجل في نقل سنة النبي صلى الله عليه وسلم، في نقل شرع الله عز وجل، في نقل الأحكام الشرعية، في نقل النصوص من الكتاب والسنة، فلهم فضل عظيم ندافع عنهم ونحبهم ونواليهم وندعو لهم ونترضى عنهم رضي الله عنهم وأرضاهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من ذنوبكم فاستغفروه إنه هو الغفور الحمد لله إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه بعد. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصيته للأولين والآخرين. قال الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وتقوى الله عز وجل فعل أوامره واجتناب نواهيه، تعبد الله عز وجل مطيعا له وتجتنب المحرمات خوفا من ناره، كما قال الله عز وجل على الأنبياء: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. لذلك أنت مطالب بالمسارعة الخيرات، مطالب إلى معرفة دين الله عز وجل وتعبد الله على البصيرة، تصلي كما صلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال: صلوا كما رأيتموني أصلي. تتوضأ كيف كان يتوضأ النبي صلى الله عليه وسلم، تأتي بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، تأتي ببدعة أو محدثات. كل بدعة ضلال، كل محدثة بدعة. تجتنب، تعرف كيف صلى، كيف توضأ، كيف صام، كيف حج، كيف تعامل، كيف تزوج، كيف عامل الناس، كيف نصح، كيف وجه. كل هذه كل قدوتك النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. تكون طريقتك طريقة النبي صلى الله عليه وسلم، لا فقيه فلاني ولا مذهب فلاني ولا ولي فلاني ولا صالح فلاني، وإنما دعوة النبي صلى الله عليه وسلم وما جاء من الصحابة رضي الله عنهم والتابعين ومن جاء بعدهم باسم. تسارع الخيرات، قال الله عز وجل: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال الله عز وجل: سابقوا إلى مغفرة من ربكم. وقال الله عز وجل: فاستبقوا الخيرات. قال الله عز وجل: السابقون السابقون. وقال: ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. تجتهد في مسارع الخيرات لتكون من أهل الجنات، جنات الفردوس الأعلى من الجنة. تجتهد بأنك تدعو الله عز وجل في دعاء الله عز وجل تضرعا خفية في أوقات الفاضلة، في الثلث الأخير من الليل، في آخر ساعة من الجمعة، تأتي بجوامع كلمة النبي صلى الله عليه وسلم: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تدعو بخير الدنيا والآخرة وتحافظ على الأذكار، ذكر الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. تذكر الله سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، تسبح، تقول أذكار الصباح والمساء، أذكار الصلوات، كل هذه عبادات يحب الله عز وجل، يحبها سبحانه وتعالى ويعطي على أهلها الأجر العظيم. لذلك لا تحرم نفسك من الخيرات وتبتعد عن المعاصي والذنوب والآثام. ابتعد عن كل إثم، كل أمر يغضب الله عز وجل ويسخطه وتبتعد عنه. تفعل الطاعات وتبتعد عن المعاصي والذنوب، وتكون داعية لدين الله عز وجل، تدعو الناس للخير الذي تعلمته، الذي درسته، الذي سمعته، الذي قرأته، وتحافظ على كتاب الله عز وجل في قراءة القرآن وتدبر القرآن ومعرفة ما يريد الله عز وجل من القرآن والتفسير، وتقرأ حديث النبي صلى الله عليه وسلم التي نقلها الصحابة ومن جاء بعدهم من أهل الحديث، الحديث الصحيحة، ليست الحديث الموضوعة والكذبة أو الضعيفة. تعرف الذي لك والذي عليك. لذلك
ندعو الله عز وجل أن يوفقنا لكل خير، ندعو الله عز وجل أن يحيينا على التوحيد والسنة، ندعو الله عز وجل أن يميتنا على التوحيد والسنة إنه ذو الفضل والمنة. اللهم اهدنا فيما هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من وليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا مسلما إلا رحمته. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول